تانية في غيابه، حسيت معه بالحب وقلبي بغاة وارتاح لقلبه. يتخلى عليا بلاش ما نعيش ولا تانية في غيابه، حسيت معه بالحب وقلبي. شنو هو عيد الرمل؟ شنو هو؟ زيد الله كيفاش قادنا. حتى راك مولفه بالطريق، شوفي انا اللي خدام. اجي جي بعدا دابا خلينا مع الهضرة خاوية. بغيت نسولك. شنو؟ بغيت نسولك، داوي معاك vrai. كنت معاك انا. يمشي انا وتجي لدارنا بالسلامة. غنبقاو نفس الهضرة نفس الهضرة ديما ديما ديما. عرفتي قلتيها ديما. شوف عطيتك كلمة وربي قلت لك، عقلتي انت قلت لك شنو؟ قلت لك 2019 في شهر 7 ان شاء الله غنجي ندق باب داركم ونجيب والديا. حيت انا دويش مع دارنا. وصافي كلمة وحده. صح. شحال حنا دابا؟ 3 سنين. وصافي واش انا 3 سنين وغنضحك عليك؟ يلا المهم دابا غادي نمشي عند طريق جلال. شفتي قبيلة ملي صونا لي التليفون عيط عليا بغاني نمشي غرض وملي تمشي للدار. انا نيت عييت نمشي. فهمتي؟ صافي يلا ما سكتش بيك. يلا بيناتنا واتساب. صافي يلا مسلامة. الصعد والبرد والشتا ما عرفنا شنو هو هادشي. الله يجيب لنا شي واحد نتعداو عليه في هاد النهار هذا، نديو له الرزايق ديالو. شوف هاد جلال اش بغا من قبيل هو يعيط. هاو كيصون. شوف الو سيري جلال فين؟ هادشي ما نمشيو للبحر. شوف انت دابا في الدار، هبط عندي، هبط. انت مع صاحبي من قبيل وانت مصدعني اصاحبي. يلا انا قدام داركم، يلا سير. سير داكشي اللي عندك بلا ما نضرب ريح عليك هنا. ريح اصاحبي، ريح. شو ريح؟ انت كيفاش ريح؟ شو ريح اصاحبي؟ شكون اللي تبغى تبايقونا في كيفاش هاد ريح؟ الدرب؟ ريح. انت حدك تليفوني عندك ولا بلا منها؟ شو دغيا خشى في ما عرفتيني شكون انا. انت شكون انت؟ ما عرفت. تاع بوك انت. انت حدك شو ريح اصاحبي؟ حدك الشيء اللي عندك. ريح بلا ما اصاحبي، نضرب ريح. عليك. شو كيفاش ريح؟ اصاحبي، حدك الشيء اللي ريح. عندك. مالك اصاحبي؟ واش دارك شي حاجة؟ لا ما داري والو. أشوف، شوف. وجي، ديني للدار، ديني، ديني. لا، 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 لا. صاحبي انت كنقول لك اجي حدا الدار طلع دخول. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. كي داير السي المدير؟ لاباس؟ الحمد لله. الصحة ديالك بخير؟ الحمد لله. كيبقى شي شوية؟ شوية الحمد لله، حنا كنعديو بصح. المهم غدا مع 10 بغيتك دوز عندي للبيرو. ياك ما كاين باس السي المدير؟ لا والو باس، بغيتك تجي تاخذ حسابك. علاش؟ راه باقي ما كملتش الشهر ديالي. راه عرفت، عرفنا عرفت، شهر عرفت، واحد. عرفت. المهم غدا راه حيت جمعنا لك حسابك وبغيناك نعطيوك شي حاجة ونعطيوك حسابك باش تمشي. ياك ما كاين باس، علاش؟ شنو السبب؟ السبب هو التلاميذ ما خاصهمش يشوفوك في ديك الحالة اللي فيها انت. على مال وجهي، انا كنقري ماشي وجهي اللي غادي. راه الوالدين ديال التلاميذ ما بغاوش يشوفوك في ديك الحالة، راه كيحطوا فلوس صحيحه باش يقريو ولادهم. لا حول ولا قوة الا بالله. ما شاء الله. المهم غدا مع 10 دوز عندي، خليتك دابا. السلام عليكم. فين الصابر؟ هاني مزيان مرتاح، كيبقى شي شوية؟ شوية. وهذا اش غدير اخويا؟ الصبر. مشاب اخويا والله. اش اللي كاين اخويا؟ هاني اخويا ما كنشوفش انايا الضربة. يلا عيطوا عليا في الخدمة. لا جيت تخدم؟ واش انا خدام اصاحبي؟ اجريو عليا، قال لك حقه ما حقه الضربة. ويلي على قبل بنادم كيحكم عليك من وجهك. تعصب دابا. كيحكم عليك من الشاب وجهك. عندنا راه ما كيرحمش الفرد. شوف دابا مسكينه انت هو جابها في صحته. الدريه باغي نخطبها صاحبي، دويت معاها وكتصحابني كنضحك عليها. بدا يشوفوك دارهم بحال هكا ما بغاتش. رجعوا لا عقلوا عليك بالرب تسوى. العائلة مغربية ماشي اوروبية غترحم بكم شي حاجة. هذا هو الخيب فينا المغرب حنا. هذا الشيء المغرب. وقول لي اش غدير دابا، اش غدير؟ قول لي اش غدير. الديار ديال الله. شوف، صبر غنمشي معاك. ندوي معاهم. سير دوي معاه وعرف كيفاش تهضر معاه، قول له الدل هادي بغيتي نمشيو معاك هاني ماشي مشكل. عشرانك حنا والله. والله الا خاصك شي حاجة مرحبا. اخوك انا صابر شوف ما كاين درت بالك الصور راه والو. مدوزين. شوف ما درت بالك والو. الله. كلشي ديال الله وكلشي باغي غيدوز بخير ان شاء الله، فهمتي؟ ومن ان شاء الله تجي دير شي عملية ديال يلا المهم اخويا نمشي نرتاح. سير ارتاح، سير ارتاح باش تشوف شي حاجة. يلا سير. صافي اخويا. خونا هو اللي باغا كالعياقه اللي كانت فيها خرجت فيه. نقول لك انا اللي كنت معاك خدنا صاحبي، ولكن خدنا راك تجيبنا صاحبي. منيتك. مالك كنكذب عليك؟ لا صاحبي، الصاد ديال عشيرك منيتك. واخونا راه انا اللي هو اللي كنت باغي نطيح عليه. سير زيد، انت ما فاهم والو في هاد البلانات ديالنا. جبالي جبالي ليش هاي؟ صافي غنروح معاك الصبار دابا. صافي فين؟ سلام، فين؟ بخير. الحمد لله. مزيان. الحمد لله. بغيت نهضر معاك. واخا. اسمح لي الصاد. الله يسمعنا اخبار. ما عرفتش منين نبدا لك. علاش، شنو كاين؟ شي صابر. لا مشوش من ديك النهار اللي كان قال لي راه كنتي داير معاه ما عرفت يقضي معاك شي plan ولا هادي، من تما ما شفتو. علاش؟ ياك ما عاودتيش شفتي ولا شي؟ لا باقي. ريح ريح. لا لا، غير قول لي اش كاين، راك خلعتيني. صافي ضربوا شي واحد. امتى؟ هذاك النهار نيت ما خرجت من الدار، بان لي كان طايب. لا واش داوي من نيتك؟ واش انا عمرني كذبت عليك؟ امتى هادشي طرا؟ ودايره يومين ولا مع 3 ايام. وانا ما في خباري والو. والو. والله. اخبارك انا. وكون ما قلتيش ليا شكون كان كيقولها ليا؟ المهم راك تضرب ضربه خايبة في الوجود، والصراحة دابا فاش غيجي لداركم ما غيقبلوش. ما يقبلوش، وغتكوني دابا غادا معاه غيقول شحال من واحد شو شمكان. شمكان. وبالصراحه انا الاول كانت حاط عليك العين، فهمتي؟ تعجبني شحال هادي، وملي بغيت نهضر معاك جلست باقي شحال من مرة، فهمتي؟ صافي، حتى دابا ما طرا والو، انا نمشي نهضر معاه وان شاء الله يكون خير. صافي. صافي، ان شاء الله يكون خير. غتمشي ترتاحي. صافي، يلا. ان شاء الله لي براسي. يلا. عندك النمره. يلا اخونا. لا انت صافي صاحبي، يلا نمشي. يلا. نمشي اخويا نطلع معاه، نمشي نتبعو. الله يسمعنا اخبار خير. دنيا، oui دنيا، الو. الو صابر. الو، فين؟ بخير. الحمد لله. فينك انت دابا؟ لا لقيتيني غادي نطلع للدار غير دابا، كانوا معايا الدراري. ونطلع للدار بغا نشرب شي دواء ومن تما نعس نرتاح. تسناني، ما تطلع ما تمشي حتى بلاصه، تسناني. علاش؟ ياك ما كاين باغاك. باس؟ ماشي مهم دابا، تنجي وتعرف، هضره ماشي ديال التليفون. خليها من بعد. لا دابا. صافي يلا. فين انا غنلقاك؟ غتلقايني انت، غتلقايني قدام الدار، راني يلا. واقفة تما. يلا. سيري. انا دابا غنكون عندك. صافي يلا ما سيري. تزعزعش. صافي. يلا، فين هو هذا؟ بقى شحال 10 سنين. انا راه وقع لك كتلقاك كتسناني، ماشي نتسناك. الدار، قلت لك واحد الدار فين لابسه. بخير، كيف بقيتي؟ الحمد لله، من على الزربه. مازال كتقول. واش تفرجتي عليا؟ خراج. تفرجتي عليا؟ اه، علاش ما قلتيش ليا؟ ما قلتش لك، كيفاش غندير؟ انا مضروب وغنجي نقولها لك؟ غنجي نقول لك فلانه شوفيني انا كاين واحد مضروب. الحاجة سميتها التليفون. وعيطي انت، انا كيفاش غنعيط؟ انا كنت في السبيطار. لا ما قالوش ليا الناس، ما نسرقش الاخبار. شوف، انا كون ما كان الجلال ما كان غيرحمني حتى شي واحد تمايا، اصلا ما كنتيش غتشوفيني حتى هنا معاك. المهم انا جيت هنا دابا، خلاصه القول ما نطولوا الهضرة بزاف، جيت نقول لك جوج كلمات ولد الناس. كيفاش تلاقينا ولد خوت. الناس؟ اسمعني، تلاقينا خوت نتفارقوا خوت. علاش نتفارقوا؟ المهم انا هاد الكلمة قلتها لك. شنو السبب؟ واش من نيتك؟ انا بالخ نكون خارجه انا وياك في الزنقه، اش غيقولوا؟ خارجه مع شمكار. كيفاش شمكر؟ دابا انا وليت شمكر دابا؟ نظرة الناس ما كترحمش، المجتمع ما كيرحمش، ودارنا ما غيمشيو تمشي عندهم بحال هكا ما غيقبلوكش. وياك داركم قلتيها لي وقلتي لي. باغي تسمع؟ ما كاين لا لدارنا والو، ومن الاخر صافي سالينا ولد الناس، تلاقينا خوت نتفارقوا خوت. الله. غنمشي نبدلها في الساعة. فين صابر؟ فين مشى؟ لاباس عليك، الله يحفظك. فين انت؟ الا بخير. كنت كنقلب عليك اصاحبي، بغيت نقول لك واحد ال plan. ماشي ال plan، ولكن كنعيط لك في التليفون طافي. خويا شنو نبقى ندير انا؟ فين كنتي؟ فين بحال؟ المهم خويا فهمتي، انا في الصراحة ما فياش هاد الفعل فهمتي، ما فياش، ولكن انت خويا فهمتي. غادي نقول لك دري عشيرك جلال، كتعرفو؟ كتعرفو جلال هذاك شي نهار فاش تفارقنا انا وياك، فاش قلتي لي غادي نمشي نعس، عرفتي اش دار؟ مشينا هو يقول لي، قال لي دنيا كتعجبني، ويجي في طريقنا ويمشي يوقف لي. اش كتقول اصاحبي؟ نيتك والله ما كنضحك معاه، والله شي بصح مشى وقف عليها صافي، ما عرفتش وقع ولا تصاحب معاها ولا ما عرفتش. انت يلاه كنت دابا لقيت مليح، عارف هذيك الكوال اللي الجرد لقيت مش عارف ما شي شوف ال plan هذا صافي. خويا ما شرا ما والو والله، اسمح لي فهمتي، انا ما فياش الفعل حتى خويا ما بغيتش نخبيه، فهمتيني؟ هاني اخويا مرتاحة؟ الحمد لله. ما عيشتش من ديك البركة ديال الجرده قبيلة، ما بقاش يعني في ديك الجرده انا مش عجوز حتى كلشي بنادم حاضي عليه، ها كلشي ديال بجلال، ها جلال مع هادي جلال، ها هو هذا هو بنادم. راه حدا بخصوص ملي وقفت انا وياك بنادم دار فيه الدم. اش غدير؟ المرة ما نبقاوش نريحو في الجرده ولا شنو، نمشيو نريحو في شي بلاصة زوينة. راه كيعرف حاضي حاسبني على خدمتي، حاسبني على كلشي. هاد المرة الدار سبحان الله. كاين لا صاحبي لاباس؟ الحمد لله. اش كدير انت؟ هادو ما فاعل. شنو فاعل؟ شوف انت. صافي ما جيتي دخلتي الدخلة ديال السلاوه. لا كيفاش بغيتيني ندخلك؟ بغيتيني نضربك؟ كيفاش كتقولي كيفاش هاد الفعل مالي قلت لك يدي في جيبك؟ اش كيفاش نقول لي شنو؟ كيفاش باش عرفتي حنا هنا؟ شوف الهضرة ما كتخباش، شي حاجة درتيها ما كتخباش، البنادم كيبقى داوي. انا كسمعت الهضرة كيقول لي فلان مع فلان عشيرك جلال مع الدري اللي كنتي غتخطب. حاضرين حاضرين. شوف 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 نقول لك واحد الكلمة جلال، اسمح لي خندوق، انا ما نخسرش معك على قبالها. هذيك ناوي مع المعقول. صابر قبل ما نقول لك راك عرفتيني انا كنت كنبغيها. عارف اش باغيك وما عرفتيني. راه في الاول قلت لك صابر هذا راه بغاش وبغاش. اش قلت لي صابر؟ هاد السيدة راه ما خداماش لك، تعرفت عليها في فيسبوك، في الاخر تلقاش كنلاقى معاها قلت هاني درت راسي بحال ما عارفهاش. اسمح لي جلال خلينا ندوي كيما دويتي انت. انا دابا المعرفة ديال عام دوزت مع الحر والحلو، الدري كانت نموت معاها، ولكن سمحات فيه على قبل الضربة ضربت وكنت معاها وضربت، يعني كيف ما كيقول المجتمع ما كيرحمش، حتى هي ما رحماتنيش، كنت ناوي مع الحلال وفهمني على الصح. انا جيت عندها لا اسمع، قلت ليها تصنت ليها، قلت ليها راه السيد تضرب وهادي وهادي صافي بحال ما بقاتش بغاتش صافي، قلت والله ما ناخذها. اسمعني ماشي مشكل هادشي دابا، ولكن بقى فيه الحال، حيت انت صاحبي زيد، ولكن ماشي مشكل. شوف انا عارفك علاش قادر، وهي اللي بغات هاد الطريق، يعني ماشي انا اللي قلت لها فلانه سيري بحالاتك، بالعكس انا قلت لها فلانه انا باغيك وكنت ناوي مع الحلال. درنا في شهر، انا جاي تسناي سكتينا، درنا اسمع درنا في شهر 7، ولكن شوف من الاخر سير الله يسهل ليك.